بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على النبي الكريم محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أيها الإخوة، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. نسأل الله بمنه وكرمه كما جمعنا في هذا الجامع المبارك أن يجمعنا وإياكم في مستقر رحمته، إنه على كل شيء قدير. أشكر الإخوة على جميل الدعوة وحرصهم، جزاهم الله خيرا، على إيصال الخير لجماعة هذا الجامع المبارك، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل ذلك في موازين حسناتهم، إنه على كل شيء قدير. أيها الإخوة، إذا كان من حديث في هذه العجالة فهو حديث وكلام أزعم أنه مهم جدا، وخاصة في مثل هذا التوقيت، وخاصة في مثل هذه الأيام ومثل هذه الأزمان. اليوم بيوتنا وأسرنا اليوم تعاني الأنين من كثر الإشكالات والنزاعات، فكثر الطلاق وكثر الخلع وكثر الفسخ وتشرد الأبناء والبنات، فنسأل الله السلامة والعافية. وكل يوم نسمع بالجديد من المآسي، نسأل الله السلامة والعافية. ولذلك كل عاقل لربما يرجو السلامة يقول: ما هو المخرج في مثل هذه الأزمان ومثل هذه الفتن اليوم؟ ما هو المخرج من أجل أن الإنسان يحسن التعامل، وخاصة في مثل الاضطرابات التي تعيشها الأسرة اليوم؟ كيف أنني أستطيع أن أحرص على أسرتي وعلى كيانها وعلى لم شملها، بحيث ما يدب ما دب في كثير من الأسر من النزاع والشقاق والفراق، نسأل الله السلامة والعافية. أقول للإخوة، النبي صلى الله عليه وسلم كما ثبت في الصحيح أنه قال بأبي وأمي صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله وسنتي، كتاب الله وسنتي. والإمام البخاري رحمه الله عقد في كتابه في الصحيح، في الجامع الصحيح، عقد كتابا اسمه كتاب الفتن، كتاب الفتن، وحواه كثير من الأحاديث بأسانيده رحمه الله فيما يتعلق بالفتن. ثم عقد كتابا آخر واسماه كتاب الاعتصام بالكتاب والسنة، كتاب الاعتصام بالكتاب والسنة. وكأنه يشير رحمه الله أنه لا مخرج من هذه الفتن إلا بالاعتصام بالكتاب والسنة. فما أكثر الفتن، وخاصة في آخر الزمان، ولذلك لا عاصم إلا من عصمه الله عز وجل. ولذلك أقول الإخوة، نتأمل من ناحية الحياة الزوجية في قوانين وردت في كتاب الله ووردت أيضا في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، قوانين ربانية وردت في كتاب الله عز وجل، وهي قواعد قرآنية في الحياة الزوجية. وأيضا نجد في المقابل أن هناك قواعد نبوية قالها النبي صلى الله عليه وسلم في الحياة الزوجية. والمقام مقام يعني على عجل، ولذلك لا نستطيع أن نلم بكل الجوانب، لكن سنتكلم في هذه الليلة عن قانون واحد من القواعد النبوية في الحياة الزوجية، قاعدة واحدة فقط ونكتفي بها، ولعلنا الله عز وجل يفتح علينا وعليكم ونصل بإذن الله تبارك وتعالى إلى نفعل نقاعد هذه القاعدة، لعلها أن تنفعنا بإذنه عز وجل. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم كما ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه في الصحيحين، في صحيح الإمام البخاري وصحيح الإمام مسلم، أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: استوصوا بالنساء فإن المرأة خلقت من ضلع، وإن أعوج ما في الضلع أعلاه، فإن ذهبت تقيمه كسرته، وإن استمتعت بها وبها عوج، فاستوصوا بالنساء. هذا الحديث في الصحيحين، وهو حديث صحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم. ابتدأ النبي عليه الصلاة والسلام، وهو حديث طويل، ابتدأ بهذه الوصية، ابتدأها بالوصية بالنساء، ثم ختم أيضا بالوصية بالنساء.
استوصوا بالنساء، استوصوا بالنساء. هذا يقوله بأبي وأمي صلى الله عليه وسلم في زمانه الطاهر. فالوصية إذا كان يوصي النبي صلى الله عليه وسلم بداية كلامه وأيضا يختم هذه الوصية بالنساء، فلا بد أننا أيضا نلتفت إلى هذه الوصية الغالية من النبي صلى الله عليه وآله وسلم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم إن المرأة خلقت من ضلع، ونحن نعرف شكل الضلع. الضلع فيه العوجاج، وإن أعوج ما في الضلع أعلاه، فإن ذهبت تقيمه كسرته، وإن استمتعت بها، تبغى تستمتع بالمرأة، فإن استمتعت بها وبها عوج، فاستوصوا بالنساء. وردت في رواية الإمام مسلم لنفس الحديث، حديث أبي هريرة، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن المرأة خلقت من ضلع لن تستقيم لك على طريقة. يعني تنبهوا للفظ النبي صلى الله عليه وسلم، لن تستقيم لك على طريقة، فإن أردت أن تستمتع بها استمتعت بها وبها عوج، وإن ذهبت تقيمها، طبعا الخط المستقيم، وإن ذهبت تقيمها كسرتها، وكسرها طلاقها، وكسرها طلاقها. يا إخوة، لما نتأمل هذا الحديث وهو قانون حقيقة وقاعدة نبوية في الحياة الزوجية، نجد فعلا تفسير لكثير مما وقع اليوم في أسرنا اليوم وفي مجتمعاتنا، والأنين الذي تأنه الأسر لعدم مراعاتها لهذه الوصية الغالية من النبي صلى الله عليه وسلم، ولعدم مراعاة هذه القاعدة التي يحتاجها الرجال من أجل تطبيقها في الأسرة حتى يحافظوا على كيان هذه الأسرة من الانزلاق في هذه الفتن والانزلاق في هذه الاضطرابات وفي هذه المحن، نسأل الله السلامة والعافية. لذلك تأملوا معي أيها الإخوة، النبي صلى الله عليه وسلم يقول استوصوا بالنساء، يبدأ بهذه الوصية، يطلب منا أن فعلا كل رجل يستوصي بهذه المرأة. ثم يخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن طبيعة خلق هذه المرأة، طبيعة الخلق الذي خلقها الله عز وجل عليه. فإن المرأة خلقت من ضلع، فإن المرأة خلقت من ضلع، والضلع فيه العوجاج، وإن أعوج ما في الضلع إيش؟ أعلاه، فإن ذهبت تقيمه كسرته. ونحن نعلم الضلع، الإنسان مكون من 24 ضلع في جسده، وما يحتويه القفص الصدري 12 ضلع على اليمين و12 ضلع على اليسار. هذه الضلع نحن نعرف طبيعة هذه الضلع أنها فيها الانحناء وفيها العوجاج، وهذه العوجاج هي صفة مدح وهي صفة كمال في الإنسان. ولذلك متى ما كان هذا الضلع عند الإنسان فيه استقامة، كلما كان الإنسان فيه نوع من التشوه الذي يقوله الأطباء، وربما التشوه يصبح مستمرة مع هذا الإنسان إلى أن يموت، نسأل الله السلامة والعافية. حتى ولو كان في ضلع واحد من 24، حتى ولو كان ضلع واحد فيه الاستقامة، تجد فيه العيب سبحان الله، ويعاني ذلكم الشخص لن يموت من هذا التشوه ومن هذا المرض، نسأل الله السلامة والعافية. فلذلك هذه الأضلاع بهذه الشاكلة هي صفة مدح وهي صفة كمال في الإنسان بهذه الهيئة أيضا هذه الأضلاع الإخوة التي يكون من الإنسان تحافظ على كيان كبير داخل الإنسان سبحان الله. فقلبك ورئتيك وهذا الكبد وكثير من الوظائف جسمك في الداخلية الذي يحافظ على كيانه هذه الأضلاع سبحان الله. فلذلك نحن نقول الإخوة، هذا الضلع الذي خلقت من هذه المرأة بهذه الانحناء وبهذه الكيفية هي صفة مدح في المرأة، هي صفة كمال في المرأة. والله عز وجل كما أخبر يعني النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث أن المرأة خلقت من ضلع. والله جزاه الله خير، إمامنا لما قرأ يعني من آيات الروم ومن آيات أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا، من أنفسكم، يعني يذكركم الله أن ترى هذه المرأة خلقت من نفسك أنت يا رجل سبحان الله. ولذلك فإن المرأة خلقت من ضلع، وكما ورد في الحديث إن المرأة يعني أمنا حواء خلقت من ضلع آدم أبونا آدم الأيسر، فهي خلقت من نفس آدم من نفسه، حتى الإنسان لا يقول والله يستبعد ولا يتكلم عن كلام خارج النطاق ويتنقص المرأة أو يجعل أن هذه صفة يعني نقص وتنقص في المرأة، وإنما في الحقيقة لما نتأمل نجد أنها صفة كمال في المرأة.
الله خلق هذه المرأة بهذه الإعوجاج من أجل أن يستكمل الله عز وجل لها وظيفة هيأها الله عز وجل من أجلها. المرأة خلقت من أجل الأمومة ومن أجل أن تحفظ كيان الأسرة الداخلي، ولذلك حواها الله عز وجل من العواطف ومن الرحمة ما لا يوجد عند الرجل. ولذلك الله أعطى رجل صفات وأعطى المرأة صفات، وكل واحد منهما مكمل للآخر سبحان الله. ولذلك لو تأملنا أن خلق المرأة كخلق الرجل لكانت المرأة مثل الرجل تماما، ولن يحصل عند ذلك الاستمتاع. أنت لما تتزوج رجل مثلك لن تستمتع به، لكن لما تتزوج امرأة خلقها الله بعواطف تختلف عنك يعني يحصل هنا الاستمتاع. طيب تريد أن تستمتع؟ النبي صلى الله عليه وسلم يقول تبغى تستمتع بالمرأة استمتع بها وبها هذا العوج. طيب تبغى تقيمها على الخط المستقيم؟ تقول لا أنا أسير على الجادة. قال فإن ذهبت تقيمها كسرتها، مثل ما ينكسر إيش؟ الضلع لو عندك ضلع تبغى تقيمه لا تزال حتى تنكسر سبحان الله. مثله تماما المرأة. اليوم يا إخوة لما نأتي ننزل هذا الحديث في الواقع اليوم، هذا كثير اليوم مما يحصل من الطلاق ومن النزاع الموجود في الأسر مع الفتن الموجودة اليوم المسلطة على المرأة، وهو يتدغدغ مشاعر المرأة وعواطف المرأة. نجد في المقابل أن الرجل لا يرحم هذه المرأة. إذا كانت هي المرأة غير مرحومة من الإعلام ومن يعني التسليط الفتن عليها اليوم، في المقابل المفترض تجد في المقابل رحمة من قبل الرجل في تفهمها وفي مراعاة يعني ما تمر به من محن ومن فتن، نسأل الله السلامة والعافية. لذلك نحن نقول الإخوة إذا أردت أن تستمتع فاستمتع بهذه المرأة على عوج. النبي صلى الله عليه وسلم لما يقول استمتع فإن أردت أن تستمتع بها استمتعت بها على عوج، ليس معنى مراد النبي صلى الله عليه وسلم أن تستمتع بها وفيها عوجاج في خلقها أو في عرضها، لا كلا والله. لكن يقصد النبي صلى الله عليه وسلم في قضية التعنت، والمرأة يعني مجبولة على قضية العناد. ولذلك إذا ما يأتي الرجل يقابل العناد بالعناد، هنا يحصل الصدام، ويحصل إذا كل واحد يعني كل واحد عنيد لابد يريد أن ينفذ أمره في الآخر، هنا يحصل إيش؟ يحصل الكسر الذي أخبر عنه النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ولذلك نحن نقول أنت أيها الرجل لست كالمرأة، خلقك ليس خلق المرأة. الله عز وجل خلقك من ناحية العقل من الكمال ما لا يوجد عند المرأة، كما في المقابل أن المرأة خلق الله عز وجل من عواطف ورحمة لا توجد فيك أنت أيها الرجل. ولذلك جعلت عصمة الأمر بيد الرجل، لأنه أعطاه الله عز وجل من الكمال ما لم يعطي المرأة في هذا الجانب. ولذلك إذا رأينا مثل هذا الأمر يا الإخوة نجد أن فعلا يستطيع كل واحد أو كل رجل عاقل وحصيف يعرف كيف يداري الأمور داخل هذه الأسرة، أو كيف يداري هذه الأمور مع المرأة وخاصة الزوجة. يا الإخوة اليوم يعني الفتن مسلطة على هذه المرأة، والتغير موجود اليوم، كل واحد يعاني منه في داخل أسرته، سواء من الزوجة من الأبناء من البنات، هذا شيء موجود ومشاهد. لكن كيف تتعامل معه أيها الرجل؟ أقول للإخوة المرأة اليوم هي بأمس الحاجة للحنان، للعطف، للرحمة، للإحسان، للشفقة. هي بأمس الحاجة للدعاء، هي بأمس أن تكون قريب سواء من زوجتك من ابنتك من أختك. اليوم هم بأمس الحاجة، وإن لم تفعل ذلك فلربما يهيأ من الخارج من يقوم بهذا الدور، لكن في الاتجاه السلبي وفي الاتجاه السيء، نسأل الله السلامة والعافية. اليوم للأسف الشديد يعني المشاكل الموجودة اليوم التي تحتدم في داخل الأسر، يعني كان كل واحد يقول أليس منكم رجل رشيد؟ يعني يحتاج الرجل الرشيد، الرجل العاقل الذي يحسن التعامل من أجل، وهي أزمة ستعدي بإذن الله عز وجل، أزمة ستعدي لكن نحن نتائجها ولا شك. لكن كل واحد كيف يحافظ، كيف أنك تحافظ على كيان أسرتك وتحافظ على كيان يعني ولبنة هذه الأسرة من التلاحم ومن الترابط حتى تعدي هذه الأزمة. اليوم كل يوم
تنكشف أمور للمرأة يجعل الصح مهما كان. لكن أيضا في المقابل أنت لابد أن تحسن. أنا وقفت على قصة الإخوة، قصة واقعية أنا اللي ما يعني عايشتها. وجدت يعني رجل تقدم لفتاة، الفتاة والدها متوفي، وولي هذه الفتاة هو أخوها. سبحان الله. يقول الشاب هذا المتزوجة والخاطب، يقول أنا تعجبت أشد العجب من الترابط الموجود داخل هذه الأسرة، خاصة بين هذه الفتاة التي أريد أن أخطبها وبين أخيها. يقول فيه من الترابط شيء ما يصف عقل، يعني شيء عجيب سبحان الله. ثم لما يقول بحثت وجدت فعلا أن هذا الأخ يعني أعطى هذه الأخت وهذه الأسرة وهؤلاء الأخوات من العطف ومن الحنان ومن الإحسان اللي فعلا جعل هؤلاء الأخوات وهؤلاء الإخوة فعلا ما يبحثون عنه في الخارج. سبحان الله. نحن اليوم بأمس الحاجة الإخوة أننا فعلا نراعي هذه أسرنا ونحيطها بسياج الرحمة وبسياج العطف، بسياج الإحسان يا إخوة، بسياج الإحسان. لا نقابل هذا العناد الموجود اليوم في النساء والتمرد الموجود اليوم، لا نقابله بالعناد، لأنه سيؤدي إلى الكسر ولا محالة. واليوم يا إخوة ربما الرجل الحصيف أحيانا ما يحرص فقط من أجل المرأة أو من أجل هذه الزوجة، لكن الحرص الأشد على كيان هؤلاء الأولاد. يعني هم الضحايا اليوم نتلمس المجتمع نجد كثير من الضحايا هم الأطفال، هم الأولاد، هم البنات، نسأل الله السلامة والعافية. يعني الآن اللي يذهب إلى الشرط، اللي يذهب يعني للمحاكم، يجد العجب العجاب، يجد شيء يفطر القلوب حقيقة من الداخل. والله معاناة، وأشد المعاناة تكون هم الأولاد والبنات. شوف الحضانة وشوف كم يعني اليوم يعني من قضايا الحضانة المرفوعة اليوم والمنظورة اليوم على مستوى اليوم والأسبوع والشهر والسنة، شيء ما يخطر على البال، نسأل الله السلامة والعافية. وهم الذين فعلا يعني ينسجون كيان هذا المجتمع يا إخوة. ولذلك نحن نقول إذا كان وجد خرق لابد من كلنا أو من جميعنا أننا نسعى في ردم هذه الهوة وفي ردم هذا الخرق، لعل الله عز وجل أن يصلح الحال ويصلح المآل. أسأل الله بمنه وكرمه وجوده وإحسانه أن يرزقنا وإياكم الزوجات الصالحات والأبناء الأبراء البارين بنا، إنه على كل شيء قدير. اللهم اصلح لنا نياتنا واصلح لنا ذرياتنا. ربنا أصلحنا وأصلح بنا وأصلح لنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اصلحنا يا رب العالمين. اللهم اصلح فلذات أكبادنا. اللهم اصلح زوجاتنا ونسائنا وبناتنا وأخواتنا. اللهم اصلح أسرنا. اللهم اصلح مجتمعاتنا. اللهم اصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم يا رب العالمين نسألك في هذه الساعة المباركة أن تسترنا في الدنيا وفي الآخرة، ونسألك يا رب العالمين صلاح النية وصلاح الذرية، إنك على كل شيء قدير. أسأل الله كما جمعنا في هذا المجمع الطيب المبارك أن يجمعنا وإياكم في مقعد صدق عند مليك مقتدر، إنه على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد.